بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البلد مكية. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل حل بهذا البلد ووالد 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 وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة. ویورز یہ سورہ بلد ہے. ہم نے ورڈ بائی ورڈ سیکھا. ویورز میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اور میرے چینل کا نام محمد احد ہے اور اسے لائک کیجیے اور گھنٹے کا بٹن بھی دبا دیجیے. ویورز آئیے ہم سیکھتے ہیں تلاوت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة